مساء الخير عليكم ومرحبا بكم مجددا في قناتي فاتي ديليس. كما جرت العادة اليوم جيتكم بوصفة مملحة اللي هي لا بيتزا ايطاليان. اذا اليكم المقادير التالية. عندكم هنايا كيلو فرينة توتيزاج، عندكم هنايا 10 غرامات ليفور انستونتاني، هنا 50 غرام حتى 60 غرام تاع زيت زيتون، 10 غرامات تاع الملح، نص لتر تاع ماء يكون شويه دافي، وهذا مغرفه تاع ماكله تاع سكر. اذا نبداو في تحضير هذه العجينه. الوغ نبداو نديرو كيلو فرينه هنا في البيتران، وتقدروا يعني تعجنوها باليدين، ماشي مشروط حتى ديروها في البيتران ولا في الباتور، تقدروا تعجنوها باليدين. دونك نديرو هنايا كيلو فرينه هايليك، نزيدو السكر، نزيد الملح هاهيك، ونزيد لا ليفور بيان سور نديروها في الطرف مع ماشي مع الملح هاهيك، ونزيدو زيت زيتون هاهيك. دونك نخلطو كامل هادو ونشبخوها بهذاك نص لتر تاع الماء دافي. نزيدو هاد الماء، نسي نديرو كامل هاد نص لتر تاع الماء، وإلا خص الماء نزيدو وإلا ما خص ما نزيدوش، يعني هذا تعود الفرينه اللي عندكم في الدار، باسكو كاينه اللي تشرب وكاينه اللي ما تشربش. هاهي ونخلوها تعجن. الوغ هايليك عجنت لاباط ديالي، دونك زدت لها جوست 200 غرام تاع الماء، كانت مخصوصه شويه تاع الماء، زدت لها 200 غرام تاع الماء دافي. اذا نديروها في الصلاديه ونخلوها تخمر. الوغ فوالا نوتر بات هاي خمرت هايليك، فوالا خمرت تري بيان. دونك واش يلزم لنا باش نديرو لا بيتزا ايطاليان؟ الوغ فوالا عندنا هاد لاصوص طوماط، دونك هذه مشريه واجده، مي نتوما لا عندكم تما تنتباع مشريه شروها، سينو تقدروا تصنعوها كوم صوص ميزون. دونك كيفاش ديروها؟ تغليو الطوماطيش في الماء، ومن بعد تقشروها وترحيوها وتعقروها، دير لها شويه تاع زيت زيتون، شويه تاع الملح وشويه تاع الثوم لا حبيتو، وهذه هي، وتزيدوا لها شويه تاع لا طوماط كونسونطري. عندكم هنايا الزيتون اون طرونش نوار، تحبوا ديروا فيغ ديروا فيغ. عندكم هنايا دو طون، عندكم هنا لي ميت دو بولي بلان، وهنا عندكم الفلفل طرشي لو روج لو جون اي لو فيغ، وهنا بيان سور لو فرomاج. دونك حنايا رايحين نديرو دي بيتزا تاعنا. دونك هاد لاباط هادي ندير لكم بها لي بيتزا وندير لكم بها لي سوفلي. دونك حنوري لكم فوالا. بون نقسموا لاباط تاعنا نديرو فيها بور لا بيتزا. دونك راح ندير لكم اون بيتزا ايطاليان وندير لكم معاها دي سوفلي. دونك فوالا هايليك ان بوبري، سا ديبون نتوما لي مول اللي عندكم. انا عندي هاد لي مول هاهيك، دونك رايحه ندير لا بيتزا ديالي في لي مول هكذايا رون. دونك نتوما اللي عندكم كبار على هادو ولا سنيوات نورمال تاع لو فور، يا با دو بروبليم هاهيك. دونك لا بيتزا ايطاليان اللي تجي شويه رقيقه، راح نوريكم كيفاش نديروها. دابور الحاجه الاولى اللي نديروها اون بريشوف لو فور ديالنا ا 400 دوغري فahrenheit، واللي عندها سيلسيوس تقدروا ا 200 دوغري. دونك الا حتى يسخن مليح الفوق باش نديرو البيتزا ديالنا. صافي نوتر بلان دو طرافاي باش نحلو لاباط. فوالا دونك نحلو لاباط ديالنا على حساب المول اللي عندي. هيك نحلوها روند على حساب المول.
هيك. نقديكم شويه رقيقه، ما تجيكمش خشينه، باسكو لا بيتزا ايطاليان تجي شويه لاباط تاعها تجي رقيقه. فوالا نحطوا له مول، نديرو برك شويه تاع فرينه هايليك، جوست بور اساسيوري بلي ما تسقناش. دونك هايليك نديرها هكذايا. فوالا هايليك تحلوها كامل، تسقموها كامل فوق البلاطو هذا تاعو. دونك اون في لا صوص هايليك. دونك نمشيو كامل لاصوص ديالنا سور توت لا سيرفاس تاع لاباط. تخليو برك كالكو سنتيمتر سور لي كوتي، ما تلحقوش لاصوص ديالكم حتى لو بور هايليك. فوالا هايليك. دونك بوغ لا ديكوراسيون تاع البيتزا كل وحده واش تحب دير فيها. تحب دير لها جوست لا طوماط والفرomاج، ولا تحب تزيد لها شويه تاع الخضره، ولا شويه تاع لو طون ولا البولي، واش تحب. حنا نديروها هايليك، ندير لها شويه تاع فلفل تاع توت لي كولور هايليك. دونك سي فيجيتاريان. فوالا نزيد لها شويه تاع لو بولي هاوليك هاوليك. نزيد لها لي زوليف نوار. فوالا ونرابيو لها لو فرomاج. هنا لو فرomاج عندكم حسب الذوق ديالكم وحسب الامكانيات نتاعكم. انا عندي شويه تاع لو فرomاج غودا، وهذا سي لو شيدار. دونك انا نسي ندير لها جوست لو شيدار. فوالا نرابي لها كامل سور توت لا سيرفاس. فوالا الفوق ديالي راهو يسخن هيك. دوك غادي نخلوها ترتاح واحد 10 مينوت هكذاك، لو طون لي يسخننا مليح لو فوق ونديروها طيب. maintenant نزيد لكم une autre pizza juste avec du thon et des olives. Voilà. نحلوها كيما الاولاد يعني على حسب المول ديالنا. نبسيوها في المول، فارينيو تاني شويه هذا ماشي بزاف. نبلاصي لا بيتزا ديالي. فوالا نقسموها كامل على حسب هذا المول. فوالا نديرها لاصوص. كيما قلت لكم تخليو بتيت بوردور
نديرولهاش لاصوص. هاك نديرلها لو طون هاك. فوالا نزيد لها ان بو دوليف. تحبوا ديروا لي زوليف اون طرونش ولا تحبوا ديروا لي زوليف تاع الحبه. ها فوالا. بيان سور نعطيولها شويه تاع لو فرomاج. انا ندير هذا تاع الكودا. On va changer un peu. Voilà, sur toute la surface. الوغ هايديك درت لها لو فرomاج. دونك نخليها ترتاح واحد 10 مينوت ونديرها طيب. دونك ماتنون بيسك ريحوا لنا شويه هادو لي بيتزا واحد 10 مينوت نديرهم في الفوق. ها ندير واحده الفوق واحده التحت. طيابهم راح يتراوح ما بين 20 25 دقيقه. فوالا. الوغ ماتنون نوريلكم كيفاش نديرو لي سوفلي. لي سوفلي يعني بلا ميم بات تاع لا بيتزا ايطاليان. دونك عندكم دي بول، شاك بول هذه توزن ابوبري 130 غرام. تحبوا ديروهم صغار ديروهم صغار، يعني توزن واحد 100 غرام 80 غرام. هذا يعني يرجع لكم نتوما تحبوهم كبار ولا صغار. فوالا انا نديرهم 130 غرام هايليك. فوالا انا دوك نوريكم كيفاش نديرو لي سوفلي. هايليك ناخذوا لي بتيت بول نحلوها. فوالا يعني صدقوني هاد لي سوفلي ملاح للدراري كي يروحوا ليكول ولا فوالا. نديروها خشينه ما نديروها رقيقه. هايليك الوغ هايديك حليتها. دونك ندير لها شويه تاع لاصوص، ما نديروش بزاف سينو تخرج لكم. هايليك جوست شويه. ندير شويه تاع لو بولي هاوليك. تحبوا ديروا بالسلق ولا تحبوا ديروا بالخضره، يعني واش تحبوا نتوما تحشيو هاد لي سوفلي. دونك ندير شويه تاع الزيتون، نزيد شويه تاع فرماج هاوليك. لي بوردور نديرلو شويه تاع البيض سور لو بور، نص تاع هاد لافاط، ومن بعد نغلقها هكذا هايليك ونقاليزيها بلا غولات هكذا. نحي لها هدايا هكذا. دونك هنا تقدروا تشوفوا كامل بلي وتشوف ليه راه كامل مغلوق. نديرو دون اون باك هكذايا ونستفوهم. نزيد لكم وحده. دونك ناخذوا لا بات نفارين بيان سور لو بلان دو ترافاي توجور. فوالا نحلوها تاع لي رونديل. ندير لكم لا دوزيام هادي، وهاد الخطه نديروها بلو طون هايليك. شويه تاع لاصوص ماشي بزاف، نديرو لو طون. فوالا بيان سور ان بو دوليف ونزيدو له الفرماج. فوالا نديرو لوف سور لو بور دو لا بات باش تلصق لنا هايليك. بعد نجوز عليها لا غولات باش تجينا بيان فيني. هاوليك راح نكملو هادوك الاخرين ونعاود نرجع لكم. الوغ ماتنون نديرو هاد لي سوفلي تاعنا في الفور. دونك من بعد ما خليتهم يريحوا واحد 10 مينوت، دونك ندير لهم البيض من الفوق هاوليك. نديرو البيض كامل sur toute la surface تاع لي سوفلي. فوالا هايليك. دونك نحط لها نص حبه تاع
نحط لها نص حبه تاع زيتون هكذا. فوالا هكذا ونديروهم في الفوغ ابخي واحد 25 مينوت كيما البيتزا. فوالا اذا اخواتي هذه هي دونك لا بيتزا تاعنا طابت كيما راكم تشوفوا، هذه بيان دوغي. هنا زدت لها برك شويه تاع زيت زيتون من الفوق وشويه تاع الحشيش جوست بور لو دوني ان بو ديكور. هذه تاني زدت لها شويه زيت زيتون. هاي لي كيفاش جات طريه يتو، ما جايه خشينه ما جايه رقيقه. هادو سي دي سوفلي اللي درناهم بالبولي اي لو طون هكذا. دونك يعني كيفيه ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. جربوها في الدار يعني ما تاخذش وقت طويل والدراري يعني يحبوها بالبزاف. الو نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. الى اللقاء.